خد هدول. اليوم انتو المحامين المرشحين اللي رح تكونوا جنبي. إذا ما أخذتهم منك أنت، باخذهم من عيلتك. شو قصدك بشو نعمل؟ نحن انتهينا إيجي، انتهينا.